بتقول نظرية الهولو إيرث إنه الأرض مجوفة من الداخل وفيها وشعوب بتعيش جواتها مثل ما نحن منعيش على سطحها. فرضية الأرض المجوفة انحكى عنها بالعصور القديمة، حيث ظهر مفهوم وجود أرض داخل سطح الأرض ضمن الاعتقاد البوذي اللي قال إنه في مدينة قديمة اسمها شامبالا داخل جوف الأرض. أما اليونانيين القدامى فكانوا يسردوا إنه هناك كهوف تحت سطح الأرض وهي مداخل بتاخدك للعالم السفلي، نذكر منها كهوف لاكونيا اليونانية. هناك كهوف أسطورية أخرى مثل كهف كرواتشان المعروف باسم بوابة إيرلندا إلى الجحيم، وإلى ما هنالك من كهوف تدعي الأساطير القديمة إن مدخل لأرض داخل جوف الأرض. عام 1692 طرح العالم الفلكي البريطاني إدموند هايلي مكتشف مذنب هايلي إنه الأرض مكونة من قشرة جوفة سمكتها 1300 كيلومتر مع صدفيتين من الداخل متحدتين بالسنتر ومنفصل بغلاف جوي ونواة داخلية، وبتختلف القوة المغناطيسية بالغلاف الجوي بين داخل وخارج الكرة. وبيزيد هايلي إنه هناك 5 طبقات من الأرض تحت أرضنا، وكل وحدة عندها غلاف جوي خاص، وعلى كل طبقة بتعيش حضارة مختلفة عن التانية. وبيقول إنه جميع الأجرام السماوية مجوفة من الداخل وبتستمد الضوء من الغلاف الجوي المضيء، حيث فسر ظاهرة الشفق القطبي Northern Lights إن نتيجة خروج غاز من جوف الأرض إلى الغلاف الجوي الخارجي. بعشرينيات القرن التاسع عشر حوالي سنة 1824 أقنع جون كليف سيمز جونيور اللي هو المسؤول السابق بالجيش الأمريكي الرئيس الأمريكي السادس جون كوينسي آدمز بفكرة قيادة بعثة استكشافية نحو طبقات الأرض لفتح طريق تجاري مع سكان جوف الأرض. تزايدت الانتقادات على الرئيس الأمريكي واتهم بتدهور مداركه العقلية وعدم قدرته على مواصلة مهامه بسبب إهداره للمال بمشاريع غريبة، وهيك لم ترى خطة جون كليفز النور. بعام 1947 قام العميد البحري ريتشارد بيرد برحلة داخل الأرض بالقطب الشمالي على بعد 2735 كيلومتر من القطب المغناطيسي. بهالرحلة كان بيرد ومرافقينه عم يحكوا مباشرة عبر جهاز الراديو، وهن وعم يتنقلوا بالطيارة داخل جوف الأرض شافوا إنه الجليد بالمناطق الشمالية استبدلت بأرض خالية من الجليد وبحيرات وجبال مغطاة بالأشجار، كما إنهم وصفوا حيوانات غريبة أشبه بحيوان الماموث المنقرض، مع العلم إنه الأرض اللي تحدثوا عنها مش موجودة على الخرائط. I think it's important for us to explore that area, important for the human race to find out what's there. عام 1956 وصل لبعد 3700 كيلومتر من القطب المغناطيسي الجنوبي، وأطلق على الأرض اللي اكتشفها اسم تلك القارة الساحرة في السماء وأرض الأسرار التي لا نهاية لها. فجوف الأرض منه مظلم مثل ما العالم مقتنعه، ولكنه بيتمتع بطبيعة خلابة وأنهار ووديان وشلالات أكثر روعة مما هي على سطح الأرض. لكن المعلومات اللي نشرت حول رحلات بيرد اختفت، وتوفي عام 1957 بعد رحلته إلى أنتاركتيكا.
بكانون الأول عام 1959 نشر راي بالمر رئيس تحرير مجلة فلاينج سوسرز عدد كامل حول اكتشافات الأدميرال بيرد، ولكن عند وصول الشاحنة من المطبعة حاملة مع العدد المذكور كانت المجلات كلها مفقودة. فاتصل بالمر بصاحب المطبعة على الفور اللي قال له إنه ما في وصل بالشحن، ولما طلب منهم إعادة طباعة العدد ادعوا إنه الكليشيات أصيبت كلها بأضرار بالغة وما بيقدروا يعيدوا الطباعة. كان بالمر بيعتقد إنه المركبات الفضائية جاية من داخل الأرض ومش من الفضاء الخارجي، وهيدا اللي انحكى عنه بالعدد المفقود. وهون نذكر إنه الملحمة الهندية القديمة رامايانا توصف رام الرسول اللي إجا من أجارتا إنه وصل على مركبة طائرة. شو علاقة نظرية الأرض المجوفة بالصحون الطائرة؟ أحد نظريات المؤامرة بتقول إنه الصحون الطائرة جاية من جوف الأرض، واللي بيدعم هالشي هي المزاعم إنه هتلر كان على تواصل مع هالمخلوقات المتطورة واللي بتسكن جوف الأرض. فخلال الحرب العالمية الثانية اختفى ما يزيد عن 2000 عالم ألماني وإيطالي وملايين السكان الآخرين، يرجح أنه انضموا إلى سكان جوف الأرض. ويقال أنه بعد هزيمة هتلر بالحرب العالمية الثانية استولت الولايات المتحدة الأمريكية على جميع الوثائق اللي بتخص هالقضية، وتسترت على الموضوع لتتواصل وحدها مع سكان جوف الأرض وتستفيد من التقنيات المتقدمة اللي بيتمتعوا فيها. البعض الآخر بيقول أنه هتلر ما انهزم، وإنما هرب إلى جوف الأرض حيث وفرت له المخلوقات الجوفية ملجأ ضد الأمريكان اللي بعتوا ورا ريتشارد بيرد تيلاحق هتلر لجوف الأرض. وبتشير بعض التقارير أنه أصحاب الصحون الطائرة منن من سكان الفضاء مثل ما بنتصور، بل هن مخلوقات مثلنا بس إجوا من جوف الأرض. وتقارير أخرى بتقول إنه الحضارات القديمة والمتطورة جداً واللي انمحت عن وجه الأرض لسبب من الأسباب كأتلانتس وشعب المايا ما اختفت كلياً، إنما نجا بعض الأشخاص وهربوا إلى داخل الأرض حيث توجد حياة تانية شبيهة بالحياة على سطح الأرض. وبيبقى موضوع الصحون الطائرة وعلاقتها بجوف الأرض أو فضاءها لغز غامض بتتكاثر حوله كتير من الادعاءات اللي ما ممكن الجزم بصحتها أو بطلانها. الشيء الوحيد اللي فينا نأكد عليه هو إنه الأطباق الطائرة موجودة، وذلك حسب تأكيد وزارة الدفاع الأمريكية إنه الصور ومقاطع الفيديو المسربة لظواهر جوية مجهولة الهوية واللي التقطت بالعام 2019 هي بالفعل صور شرعية لأجسام غير مفسرة. هيدا كان الجزء الأول من حلقة نظرية الأرض المجوفة. انتظرونا بالحلقة المقبلة لنحكي عن علاقة الأرض المجوفة بقوم هجوج ومجوج ورأي الدين والعلم وحفريات جوف الأرض وسباقات الدول للسيطرة مش بس على سطح الأرض ومواردها بل على جوفها أيضاً. بانتظار الحلقة القادمة ما تنسوا تحطوا لنا لايك، تعلقوا على الموضوع، تفعلوا الجرس وتعملوا لنا شير. إلى اللقاء.